هكسرها لكم من اول مره. يلا. القانون التاسع معانا هو ولايه في نبوي بيقول لك ممنوع انك تنام داخل المخبز. ورايا اهو فرن اخش انام فيه من غير ما ياخدوا بالهم. يلا بينا نشوف. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فكره فيديو النهارده هنكسر 24 قانون ل 24 دوله في 24 ساعه. ده ادب يا ولد. بفكر في فكره فيديو جديد، فكتبت على جوجل اغبى قوانين في العالم، طلعت لي قوانين غبيه جدا جدا جدا. هنجربها النهارده مع بعض ونكسرها كلها. ده انت عيل قليل الادب، والادب مش هينفع معاك. وطبعا انتوا دلوقتي بتسالوا هو انا ليه موجود في غابه وسط اشجار وكده، لان اول قانون اللي نكسره هو قانون في كندا ممنوع تسلق الاشجار. يلا بينا. عارف انا ايه اللي جابني عند شجره كبيره كده؟ اول انا حاسس ان القانون ده عندهم حق فيه. يا عمود يا فقري. دلوقتي احب اقول لكم ان احنا نجحنا في تكسير اول قانون، ويلا بينا نخش على اللي بعد. القانون الثاني هو قانون غبي جدا، بيقول لك في دوله النمسا ممنوع تاكل ايس كريم قدام البنك. عارف يعني هل هم كده بيحددوا بيه الحرامي بس هو اللي هياكل ايس كريم قدام البنك، ولا في ايه؟ ولا الفلوس هيجي لها برد من الايس كريم؟ والله دمي خفيف. يخرب بيتك يا فواز. عسل عسل. معرفش، المهم ان هو قانون غبي وخلاص. يلا بينا. والقانون الثالث معانا بيقول ان في بقى في ولايه في روما بتمنع لعب كره السله، وهيساعدني في الموضوع ده اياد ومعاذ، هيساعدوني بقى وهنلعب كره السله ونكسر القانون ده مع بعضينا. يلا بينا يا جماعه طبعا دول تعليمي، انا شايفين تعليمي. بصوا بقى انا بقى اتعلموا بقى، بصوا من غير ما اشوف اهو اهو. الله. حياة النبي محمد دي اللي تجيب لي جلطه. 1 2 3. قانون رابع معانا وهو القانون بيقول ان برضو في ولايه في روما ممنوع لعب كره القدم. مش عارف الناس دول بصراحه بيلعبوا ايه، بس مش عارف مين هيساعدني بقى هنا. مين هيساعدني؟ وكمان معانا كوره، يعني مدلعينك على الاخر. احلى دلع. يلا بينا. يلا. هوبا، ده انت مهاري بقى. وكده نبقى كسرنا قانون روما للعب كرة القدم. يلا بينا على اللي بعده. القانون الخامس معانا بيقول ما ينفعش اي شخص يمشي في الاماكن العامه من غير ما يكون مبتسم. تعالى يلا بينا نكسره. يلا نشوف. اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس، اعملوا لايك للفيديو ده. انا ماشي في اماكن عامه مكشر. ليه بس كده بس كده بس؟ ليه بس كده بس كده بس؟ سادس قانون معانا هو قانون غبي جدا، بيقول لك ممنوع الموت في مبنى البرلمان الانجليزي. طب انا دلوقتي هعرف علم الغيب ازاي، وهعرف انا هموت امتى ازاي؟ وحتى لو عرفت ومت هتعجبوني ازاي؟ انا مش عايز اعيش هنا كده. اهو باي باي. يا عيني ده اتصدم. سابع قانون معانا انا لقيته مستفز جدا فحبيت اشاركه معاكم. الله، وانا مالي يا لمبي؟ وهو ان انت ممنوع تنسى مفاتيحك داخل العربيه. طب اهو يعني مش كفايه ابقى ناسيها وكمان هتعاقب. معانا هو ممنوع البقاء في الاماكن العامه. انا دلوقتي اهو في ماكدونالدز انا طلعت بصراحه لان انا حسيت ان هم فكروا ان انا معيش فلوس وهيكرشوني بقى، فقعدت في الشارع براحتي. كنت مكان عام برضه. والله العظيم يا جماعه واحده صاحبتي في الكليه مش هقول اسمك ماشي، اي حد بيعمل لها اي حاجه بتعيط. قبل كده كانت بتحكي لي ان السواق بيقول لها خدي الباقي، راحت والله العظيم بتعيط كده بالظبط. تقول لي قلدني انا بعيط، قلدني انا بعيط. الفيديو عندك بقى، كل ما تحبيني اقلدك بقى بخش اتفرجي عليه. اكشن انا دلوقتي وهي بتتفرج على الفيديو الناس كلها وهي. القانون التاسع معانا هو ولايه في نبوي بيقول لك ممنوع انك تنام داخل المخبز. ورايا اهو فرن اخش انام فيه من غير ما ياخدوا بالهم. يلا بينا نشوف. مجهولك خلاص رحب بيهم يا عم الحاج. القانون العاشر معانا في سنغافوره هو بيقول لك ممنوع اكل المستيكه نهائي نهائي. يعني اي حد يبيع مستيكه ولا ياكل مستيكه ولا يصنع مستيكه يتحاسب. عايزكم تحاسبوني. كوركسي بالقرفه مولعه. بص القطه ورايا. انا عندي بس سؤال واحد، طالما هم مش بياكلوا مستيكه امال بقى في الدروس وكده بيزعقوا لهم على ايه؟ هعمل لكم دلوقتي اكبر بالونه بالمستيكه في العالم. والقانون رقم 11 معانا بيقول ان في فينيسيا ممنوع تاكيل الحمام. مش عارف ليه ما بيقولوا ان فضلاته مؤذيه للبيئه يعني وبتدمر الدنيا،
فانا بحط هنا، هتقولوا لي مفيش حمام، اقول لكم لا، هوريكم دلوقتي الحمام وهوريكم كل حاجه، هو بس مش موجود عشان الجو حر ومفيش اكل. زي ما انتم شايفين الحمام قاعد هنا كده فوق، لان طبعا الجو حر جدا اهم، عمالين يتمشوا هم فوق. ودلوقتي بقى لما انا همشي هينزلوا عشان ياكلوا. اي واحده اهي بينهم طارت اهي، طارت فهم كذا واحده، يلا دول كلهم بيطيروا، هيبصوا على الاكل بقى، يبصوا على الاكل ويبداوا بقى ينزلوا. دلوقتي هنكسر القانون ال 12 وال 13 مع بعض. في اليونان بيقول لك ممنوع ان انت تبص في التليفون قدام الاشاره، واحنا دلوقتي واقفين في الاشاره وببص في التليفون. احنا قلنا هنكسر قانونين ال 12 وال 13، احنا كسرنا قانون واحد بس. احب اقول لكم كسرنا الاثنين، لان بقى في اليونان بيقول لك ايه؟ بيقول لك ممنوع شرب الميه داخل السياره. اهي يا حبيبي، عايزيننا نموت من الحر. القانون رقم 14 في الدنمارك بيقول لك ممنوع تشغيل العربيه وتحتها شخص. مش عارف ايه لازمه القانون ده، يعني مين هيبقى نايم تحت العربيه او مين هيشغل العربيه وتحتها شخص؟ بس يلا بينا نكسره. العربيه دايره واحنا تحت العربيه. القانون رقم 15 بيقول لك في روما ممنوع الجلوس على السلم. عاملين ايه؟ احسن تستاهل. الرقم 16 معانا بيقول لك ممنوع التصوير في اماكن البيع والشراء. دلوقتي ورايا اهو كده مكان بيبيع قطع غيار عربيات وكده، هخش وهصفر فيه ونشوف رد فعلهم ايه. داخل بتصفر ازاي يا كابتن في المكان؟ صفر عادي يعني، هو احنا في كندا هنا؟ لا ده محل عربيات ما فيهوش تصوير. ممنوع التصوير هنا؟ لا في شكمانات بس ما فيش تصوير. ماشي. تعالك ده انت مسخره. رقم 17 في ولايه قبرص بيقول ممنوع انك تكسر خشبه، يعني انت لو عايز تكسر خشبه لازم تاخد تصريح. قبرص رصيد. مش هكسر خشبه وبس، ده انا هكسر القانون كمان ذات نفسه. يلا بينا 1 2 3. يا بس راجل قوي. كل ده شايف المونتاج كده، بنحاول لاول مره، هكسرها لكم من اول مره. يلا. مش عارف ليه بدات احس ان القوانين دي عندهم حق فيها. رقم 18 معانا هو في نيوزيلندا بيقول لك ممنوع ان انت تغني في الاماكن العامه، وانا دلوقتي اهو في مطعم زي كده ما انتم شايفين، هبدا دلوقتي بقى اغني ونشوف. قولوا لي صوتي كويس، وصوتي من 10 في الكومنتات. ما اقدرش ابعد ثانيه، انا بعدك ماليش في الدنيا، يا اول حب عاش قلبي معاك. الايام بقت مش هي، يا ريت ترجع وحشت عينيا، حياتي في بعدك انت مش حياه. ناسيني ليه بتتعب قلبي وياك، ده ما يهونش ابدا عليا انساك. تعالى لامني ريح قلبي وارتاح. كده وانا بغني الاطفال دي كانت ملمومه عليا. المهم ان الزعيم كسر القانون. والقانون رقم 19 معانا وهو ممنوع ضرب السيفون بعد الساعه 10 بالليل في سويسرا. قانون غبي قوي. يعني انا دلوقتي عايز افهم حاجه، الناس اللي بتعمل حمام بعد الساعه 10 يعني بيودوا اللها فين؟ ولا هم خايفين على اللها يعني انها تخرج بره البيت بعد الساعه 10 بالليل، يعني لا تتخطف ولا حاجه؟ ولا يهمنا، تعالوا نكسر القانون. 3 hours later. الواحد حس براحه كده بعد ما كسر القانون، او مش كسر القانون يعني، او عمل حاجه ثانيه، بس يلا ما علينا. طبعا كلكم دلوقتي بتسالوا انا ليه مش بكسر قوانين مصريه. لو عايزين نكمل ال 24 قانون وتشوفوا الجزء الثاني من الفيديو ده، وصلوا الفيديو ده ل 500 لايك واحنا هنعمل الجزء الثاني. طبعا يا جماعه ده الفرن اللي احنا كنا بنصور فيه، ومعانا بقى الشيخ رمضان الزهراء، هو اصلا صاحب الفرن ده كله الكل في الكل هنا، فهو دلوقتي منشد اسلامي هيقول لكم كده حته، فعايزينكم تسمعوه. لآل البيت عز لا يزول، وفضل لا تحيط به العقول، وإني قد نزلت بحيكم أقول، على أبوابكم عبد ذليل أكون نزيلكم، ويضام قلبي وحاشا أن يضام لكم نزيل. والله العظيم عظمة على عظمة. سقفة يا جدعان، سقفة للنبي. والله العظيم شرفت بيك والله يا حاج، الله يخليك حبيبي.